عندي قيمة لولا هالخدمة، وانطاني رفعة حب ابو اليمة. انا اختصر كل عمري باللاطمة، ذخر قبري ذخر قبري. اضيعك اذا بابك نسيت حبيبي علي، احلفك يا ابو اليمة خاطر رقية، اريد بخدمتك اظل المنية. نسأل الله أن يديم هاي النعمة علينا وعلى كل خادم يحاول يجي حتى يخدم زوار الإمام الحسين عليه السلام.